فنحاولو دابا نزيدو شي ارتيكل اخر ولا جوج ولا حتى ثلاثة. غادي نزيدو واحد الارتيكل اخر، نهزو كوبي هاد مثلا التيتر هو هذا، نديرو هنايا نشوفو شي ايماج، نعطيه شي ايماج من هنا مثلا هادي، فاليدي، فهو ارتيكل اجوتي هو هذا. فنقدروا اننا يعني نرتبوهم كيسميتو نرتبهم يعني في يعني بلا داتا ديال لاجو، يعني اخر واحد زاد هو اللي يعني نافيشيوه الاول. فنجي لهنايا فين عندي بوست، نزيد هنايا اوردر تيري باي، ونعطيه هنايا كرييتد تيري ات، يعني فوقاش تكريا، يعني ونعطيه الترتيب اللي هو ديسك، يعني من اخر واحد حتى يعني من اخر واحد زاد، وانا يعني طالع، وانا نبدل الفونكسيون بلاصة اون ندير جيت. الى جيت دابا درت اكتواليزي فعندي ايرور اوردر باي، ماشي هكدا، اوردر باي اوردر باي اكتواليزي. فهو دابا اخر واحد زاد هو اللي تافيشا الاول، موراه الثاني، موراه الاول اللي عندنا بلا ايماج. فبغيت نقد واحد المسألة، فإلا شفتي هنايا كاين هاد الراوندد ولا هاد البوكس ريديوس هنايا مزيود، فبغيت نحيدو باش ميبقاش يعني كيتافيشا هكداك، حيت إلا شفتي هنايا في هاد الجهة هادي فكيبانو يعني مكيبانوش مجموعين. فكاين هنا واحد كيعطي واحد لسباس. فغادي نجي للاندكس، وعندي هنايا الكارد اللي هي هادي، وغادي نعطيها الراوندد زيرو باش نحيد لهداك البوردر ريديوس. إلا جينا دابا درنا اكتواليزي فهو تحيد. إلا شفتي دابا مبقاش، شفتي هنا إلا قارنتيه مع هادي فهو تحيد. نقدرو نحيدوه حتى لهاديك باش بلا ما يبقى داك الراوند. هنايا راوندد تيري زيرو اكتواليزي. فدابا هو تحيد. نقدر نجي نزيد شي ارتيكل واحد اخر، اجوتي نشوفو شي تيتر كيف ما كان، نهزو هدا نحطو هنايا، نهزو شي تصويرة، تصويرة مثلا هادي، فاليدي، تأجوتا، وهذا شحال دابا عندي 4. نزيدو شي واحد اخر. فانا داكشي علاش بغيت نزيد بداك الفيكر، يعني ملي كنت يعني بغيت نزيد بالفيكر، فبغيت نزيد يعني بحال 100 بوست ولا. فداك الفيكر كيمكنك من انك يعني كتزيد عدد كبير ديال لي زارتيكل بلا ما كتحتاج يعني كل مرة تبقى دير اجوتي. فانا ملي شفت راسي غادي ندخل يعني فشي حوايج لي افونسي، فانت براسك يعني مبغيتكش يعني انك تضخ من الضربة الاولى، فغادي تشوف داكشي غادي تدوخ، ربما ما غاديش تفهم. فداكشي علاش قررت انني يعني ناجوتيهم هكذا مانيوال واحد بواحد. فمن بعد نشوفو داك فيكر. فدابا اجوتينا الخامس،
فعندي دابا 5 هما هادو. فدابا إلا نفترضو أنني هنا مثلا فبغيت مثلا نافيشي يعني غير 3 في لاباج، فنخدم مثلا بالباجيناسيون. فإلا بغيت نخدم بالباجيناسيون فمسألة يعني سهلة، ممكن أنني نجي لهنا مثلا بلاصة هاد كيت ندير باجينيت ونعطي مثلا بغيت نافيشي غير 3. فإلا جيت دابا ودرت اكتواليزي، فإلا شفنا 1 2 3 فقط 3 لي مافيشين، ولكني خصني نافيشي لي ليان ديال الباجيناسيون هنايا. فباش نافيشيهم غادي نجي لاباج ديال الاندكس وغادي نجي لتحت، يعني هنا من بعد الفور ايتش وغندير واحد ديف ونعطيها ولا بعدا واخا نافيشي بعدا يعني لي بوست لي ليان. فباش نافيشيهم كندير بوست لينكس باش كنافيشي لي ليان ديال الباجيناسيون. فإلا جيت فتسالت لي الحجرة ديال لاسوري، فأنا هنا واحد الدقيقة على ما نزيد الحجرة وغادي نكملو. فقلنا افيشينا لي ليان. فدابا ملي غنجي ندير اونطري فخصي تافيشاو عندي يعني ها هما يعني 1 2. فأنا باش يعني نافيشي يعني الباجيناسيون بالطريقة ديال البوتستراب، فغادي نجي نزيد واحد ديف نعطيها الكلاس mx تيري اوتو باش تسونطرا. نجي لهنايا وغندير واحد اليول نعطيها الكلاس لي هي باجيناسيون، وغنزيد لي ليان ديالي في الوسط. فدابا أنا زدتلو الباجيناسيون. هادشي أنا علاش زدت هاد لي بوست، يعني بقيت كنزيد باش نوريك كيفاش تزيد الباجيناسيون. فاش مازال متزادش عندي شنو ندير هنايا كلاس باجينيشن هي الكلاس باجينيشن. أنا دابا ملي كنكليكي مثلا نكليكي على لو ليان دو غيافيشي لي لاباج اللي هي رقم 2، وملي كليكيت هنا على الان فغيافيشي لي الان. فغادي نجي نشوف نسبكتيها هنايا نشوف شنو يعني زايد بالاخر بالساساس باش نريقلها. فعندي هنايا شنو عندي هنا عندي يو ال كلاس باجينيشن، يعني داير انا 2 ديال دي كلاس اللي هما باجينيشن mx auto يعني خصها تسونطرا. فمعرفتش علاش يعني هادي غير نحيدها حيت ديجا راه عندها الكلاس باجيناسيون، ولا ما بقيتش عاقل انا في هاد بوتستراب فور ولا ما تبدلت شي حاجة. حيت لو ليان هنايا عندو ال اي كلاس اكتيف، فكنظن بان لو ليان عندو الكلاس ال اي شي حاجة ايتم اخا. anyway فنقدرو مثلا نشوف واخا هنايا عندي 1 2 واخا من بعد نريقلو هادي. المهم الباجيناسيون راه خدامة. فشنو بقالي نافيشي هاد يعني هاد لي ديرني زارتيكل، مثلا نافيشي غير اخر 3 تزادو. فباش نافيشي داك اخر 3 تزادو غادي نرجع لهنا للويب، حيت دابا راني خدام قلنا في لاباج اندكس. فغادي نزيد بنفس الطريقة غنسمي مثلا
last added يعني آخر ما تزاد في لي بوست، وغادي نقول post order bar created، وغادي نجي لهنا وغادي ندير take 3 يعني غادي ناخد غير 3 وعاد ندير get يعني خد غير 3 من هادوك اللي تزادو يعني take 3 كنعطي 3 يعني خد غير 3 د لي بوست من هادوك اللي تزادو مؤخرا، وغادي يكون last added بنفس الطريقة باش زدنا هنايا بنفس الطريقة غادي نزيد هنايا، فغادي نهز for each وغنجيبها غادي نحطها فشنو ماشي الكارد اللي غادي تعاود وإنما هاد الميديا هي اللي غادي تعاود، فغنجي هنا ونزيد الميديا وغادي نهز هاد for each هادي ونحطها حتى هي هنايا، حيت خصني نسد for each خصني نسدها هنايا، وغادي نقول هنايا last added يعني آخر ما تزاد في لي بوست، وغادي نجي بنفس الطريقة اللي درت هنايا غادي نهز التايتل ونزيدو فين عندي هنايا شنو عندي تما جون دو، فهاديك جون دو فبلاصة جون دو غادي نديرو مثلا هنا البوست، فهز لي هو كلشي واخا أنا يعني كوبيت غير هاد لابارتي هادي، فبلاصة جون دو هذا غادي نديرو ويلي فهمتش أنا علاش كيكوبي كلشي، أنا سيليكسيونيت غير هاد لابارتي هادي تايتل، وهنايا فوقاش تزاد created تيري ات، وهنايا ندير واحد كيف كنا شفنا ديال البادي، فغنخدمو ب str limits str تيري limits، وهنايا عندي البادي تايتل وغادي نعطيها مثلا تافيشي لي غير 20 كاركتير بركات، فإلا جيت درت اكتواليزي دابا فعندي error undefined variable last product، فنسيت مدوزتش last product هنايا، نسيت مدوزتهاش في هاد compact، فعندي last added posts، فنجي ندير اكتواليزي دابا فهما ثلاثة اللي تزادو، فشنو بقى لي غير نزيد ليماج، فكنظن بأنني كاع مزدتش ليماج، فغادي نهز ليماج من هنايا ونزيدها عندي هنايا في الSRC ديالها، وهنايا في هاد اشكات نديرولو H6 باش يصغر شوية، حيت بانلي بأن التيتر شوية كبير بزاف شفتي هنايا، فكيبان بأنه يعني غنقصو شوية، فهي ليماج يعني هي هادي، كني نحاولو أننا نشوفو فين هي داك ليماج، عطيها مارجين رايت 3 الراوندد سيركل، فنعطيوها شي بادين 3، شنو غادي تعطينا دابا بزاف ناقص، هنايا غادي نعطيها في ستايل 100 بيكسل في الوايت، فهاد الوايت هذا نقدرو نحيدوه حنا من هنايا ونزيدوه غير بكلاس بوتستراب، فكاين واحد الكلاس بوتستراب W 50 اللي كتعطيني الوايت 50%، فإلا ما كنتيش كتعرف بوتستراب فشوف الدورة د المبتدئين، فكنظن بأن 50 بزاف، فنعطيوها 25 نحيد هاد السيركل قاع نخليها غير راوندد، تبانتلي داك السيركل شوية ما مشي حتى لتما، فهكدا كيبان لي حسن. نقدرو نديرو في التيتر هو يعني اللوليان ديالنا اللي هو التيتر،
فين عندي التتر هنايا، فنقدرو نديروه في بلاصة نديرو فيه نديرو فيه واحد لو ليان href هو اللي نصيفطوه لهاد يعني لهاد الشو هادي هي، يعني باش نافيشي يعني لاخر يعني باش يديني لاباج ديال شو منين نكليكي على لو ليان. نجي لهنا و نديرو في وسط لو ليان. درنا دابا اكتواليزي. فهما ولاو عندي هنايا دي ليان، منين نكليكي عليهم يديوني للبوست اللي بغيت، فمنين نكليكي هنايا فيديني للبوست، حيت انا مازال ما عندي ما مافيشيش هاد الجهة هادي. فباش نتفاداو هاد الاشكال هذا ديال اننا في كل باج خصنا نزيدو يعني السايد بار، فغادي نهز هاد الكارد هادي، نجي لهنا وغادي ندير انكلود، غادي نديرها في فيشي اللي هو سيباري، وغادي ندير انكلود اللي هي يعني نشوفو فين نديروه في لاياوتس بوان سايد بار، نزيدو السايد بار. فإلا جينا دابا لهنايا لاياوتس، في لاياوت وزدتو هاد الفيشي سميتو سايد بار بوان بليد بوان بي اش بي، ونزيد فيه هاد الكونتوني هذا. باش بلا ما نبقى انا خصني في كل باج انني نعاود نزيد يعني نفس الشي، فدابا عندي في الاندكس انكلود هاد السايد بار، ونفس الشي هنايا في الشو غادي نجي نحيد هادشي اللي هنايا، غادي نزيد انكلود السايد بار. فإلا جينا دابا ودرنا اكتواليزي فعطاني ايرور undefined variable last حيت last مكيناش في الشو. فغادي نجي نهز هنايا هادي لا روكيت وغادي نزيدها في الاخر في البوست في الكونترولر، نشوفو الشو فين هي، وغادي نجي لهنا ونزيدها هنايا، نجي هنايا ونهز هادي نزيدها هنا. فبهاد الطريقة كنأجوتي يعني آخر ما كاين يعني آخر البوست اللي تزادو فهما تزادو عندي دابا هنايا، بلا ما نبقى كل مرة أنني يعني كنزيد. فباش نجي نريقل هاد أكوي هادي باش تبقى تديني يعني فغنقلب على نافيغاسيون اللي عندنا فيها المنيو ديالنا، نكليكيو عليها فنشوفو فين عندنا لاكوي، فين عندي لاكوي عندي هنايا، فنجي لهنايا فغادي افيشي يعني نشوفو اليوريل فين غادي دينا. فحيت حنايا ما عندناش شي روت اللي كيدينا يعني للهوم، فقط غادي نخدمو بالاخر بيوريل هكذا، غادي نعطيو سلاش يعني كنمشيو لليوريل اللي هو الاندكس. فناخر انريجستري ونجي نعاود نسال ناكتواليزي مرة أخرى. فدابا إلا جيت كليكيت هنايا فغاخصو يديني لاباج باج اندكس ديالي، فهو داني لاباج اندكس فين عندي لي بوست. فشنو بقى خور دابا الارتيكل زدناهم، فنشوفو نزيدو لاخر نديرو الاوت يعني لانسكريبسيون والكونيكسيون. فالاوت كاين يعني جوج ديال لي ميثود، فيا اما تخدم بالكوموند دير بي اش بي ارتيزان ميك اوت وتزيد الاوت يعني كتزاد لك اوتوماتيكمون لارافيل كتزيدها. وانا هاد القضيه هادي يعني ما كنخدمش بها بزاف، فكنفضل انني ندير الاوت ديالي اولا دير يعني الكونيكسيون ديكونيكسيون ديالك نتايا. فحنا غنديرو ديالنا فغيكون داكشي يعني بسيط ماشي شي حاجه اللي هي معقده.
فغادي نحيد هادشي. غادي نجي نزيد واحد الدوسي هنايا نسميه يوزرز. كيمكن لي زوتيليزاتور، فبغيت انا نزيد اليوزرز باش يعني نمكنوه من انه يزيد لي كومونتير، يزيد لي كومونتير يعني في على لي بوست، و او ميم طون يعني نديرو الادمين، حيت هاد لابارتي هادي ديال لي كي اجوتي فما خصش اجوتي يعني ايا كان، فخصو حتى يكون ادمين عادي اجوتي لنا دي بوست. فغادي نزيدو واحد نسميو add.php، نزيدو فيشي اخر نسميوه login.blade.php. فهنايا راني غلطت، هذا خصني نردو .blade.php. فدابا ملي زدناهم فشنو بقالنا غير نزيدو يعني الفورمولير، فغادي تكون نفس الفورمولير اللي عندي هنايا. غادي نزيد نفس الفورمولير، غادي نبدل يعني غير هنايا لاجو. فشنو عندي في اليوزرز، نشوف لي الشون اللي عندي في اليوزرز، شوف لي الشون اللي عندي في اليوزرز. فين هما اليوزرز؟ هما هذا، عندي النيم والايميل، هادشي اللي كاين. فغادي نجي نزيد هنايا نو برينون نعطيها هنايا نيم. هنايا خلي داك التوكن، حيت التوكن ديما خصها تكون هنايا نو اند برينون. هنايا نديرو لها نيم، ونديرو هنايا مغاديش تكون عندنا تكست اريا، غادي تكون عندنا يعني ايميل. غادي نحيدو هادي ونزيدو هنايا ايميل، نزيدو ايميل. وغنجيو هنايا نكحزو شي شوية هادي هنايا، نديرو هنايا ايميل، وهنايا ايميل، وهنايا في النيم ايميل. وهادي نحيدوها مكيلاش. وهنايا ايميل، وهنايا غادي نزيد المود باس، هنايا باسورد، هنا مو دو باس، هنا مو مو دو باس، وهنايا باسورد، هنايا تيب ايميل. فهنايا فاليدي، هنايا غادي تكون انسكريبسيون. هنايا غادي نهزوها نفسها فاش تدور نتاع هاد لي سيكسيون، مكتحتاجش انك يعني كل مرة تبقى دير داك ديف كداكداشي، كلشي كيكون ديجا كاين. فغندير كونيكسيون، غادي نحيد النيم، وغادي نخلي غير هنا في الروت غادي تكون users اوت. نزيدو من بعد الاخر الكونترولر، وغنزيدو فيه هنايا غادي تكون users store. وهنا ما كاين لاش هاد الملتي بارت، حيت ما غادي يدير الابلود لا الاخر لا الايماج لا والو. دابا نحيدوها.
اشنو بقالي دابا؟ بقالي يعني نزيد غير الكونترولر ديالي، نزيدو الكونترولر اللي هو يوزرز، ونزيدو معاه يعني لاخر ونزيدو يعني الانسكريبسيون الكونيكسيون.